أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا مثنى وثلاث ورباع. يزيد في الخلق ما يشاء. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع
صدق الله العظيم.